بهم عملا بطاعته وسعيا في مواضعه. فلذلك كان ذكره جل جلاله أكبر من كل شيء، كما قال سبحانه: ولذكر الله أكبر. ولقد تواضعت حال جلالة ذكر الله وعظيم ثوابه ومحبة الله له ومعيته لأهله أدلة الوحيين، ولا جرم فبذكر الله حياة القلوب ونعيمها وقوتها، وهو قوتها وغذاؤها، وهو حياة الروح وروح الحياة ودليل الإيمان. وإن الإيمان لما كان قولا باللسان وإخلاصا بالقلب وعملا بالجوارح كان ذكر الله تعالى ترجمانا له ودليلا عليه. ولأجل ذلك جاء الذكر في كتاب الله وسنة نبيه مرادا به مفهوما واسعا يعم اللسان والقلب والجوارح. فأما ذكر الله تعالى